Mood نبات. Style نبات. اليوم اقترحت علي الصغيرة. Shower وقعدت، هسه لازم انشف شعري. اوه لا، رجع عيدي هاي. لا، رح اضمها اضمها sticker sticker. هيجي هيجي، لازم هيجي هيجي. هيجي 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 هيجي. صبري حبيبي، هيجي انا قبلان انك تصبري. اليوم اقترحت علي الصغيرة نسوي بالليل انا وياها طبخة، بس على شرط انا وياها. اليوم مثل ما تعرفون صار لها جمعة مطر، اسبوع كامل مطر ورعد وبرق. ثلج وريح. وتلج وريح. ضلي عندي محبوسة، خليك بهالليل منيح. ايه. نامي مرة بعيوني. فقلنا خلص، اليوم بيت. اليوم لأول يوم من فترة بيت بيت بيت، بيت. هاي شنو هاي؟ ايه. هيك هيك بضمج. هسه حشوفكم شنو احط بشعري. هيك ضمج ضمج. Surprise. شنو جايب لي؟ بس على شرط، اذا بعطيك ال surprise نص نص. شنو هاي؟ جايبها الي لو شنو؟ لا، جايبها لك، بس انه انت كريمه وانا بستاهل. يلا انطيني. اصلا هاي مالتي، جايب لي، انطيني مالتي مالتي ويريد نص نص. اني ايش قد احبك، بس خليني افتح لك اياها. عيب حبيبي عيب، انت قلبي، انت عمري، كرمال سمسمية تبيعيني ولا؟ هاي سمسمية يا حبيبي. هاي سمسمية بلا sugar. بس ما حاطين لها محلي، ما ادري شنو. يلا كل نص. بعمل لك الطيارة مالتك؟ لا، كل وعطيني يلا. يما. هواي لذيذة. طيبة، جيبها يلا حبيبي. ليك ليك ليك، هاي بس الي؟ انت ما عرفت. Yeah, okay, yeah. ما يصير هيك الف لك. لا، هيك. وي. وي وي وي، هيك. هيك لازم ها. يا ابوي، تعال تعال منيح، تعال تعال. شنو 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 شنو؟ انت تعرفين تلعبين basket؟ بدي اعلم. بما انه نونو مو هنا وانا لسه ما ماكله، فقلت يلا اكل على ما يجي ونسوي اكل. شوفوا الحرارة، بصراحة ما اعرف اذا اقدر اكل اثنين، بس لازم اكل. لانه صراحة اخر فترة بدأ وزني هواي ينزل، صرت شو اسمه 46، بس هسه وصلت 46، هسه رجعت صرت هسه 49 فاصل شي. هسه اوزن قبالكم وتشوف. فلازم اسولف لكم شلون، حسولف لكم شلون بدأ، شلون نزل وزني. اول شي ما اكل، اكل وجبة واحدة باليوم، والغسالة تشتغل، سوري اذا الصوت هذا يزعجكم. فاكل وجبة واحدة باليوم وكمية قليلة، فوق ما وجبة واحدة كمية قليلة. تخيلوا صار ما يعني للأكل، ونزلت أني بدون ما أحس على نفسي، نزلت. كان وزني هذيك السنة 57، صرت هاي السنة 46. تتخيلون ايش قد نازلة؟ فنزلت 11 كيلو. تتخيلون؟ شلون نزلت؟ اسولف لكم شلون على مود اللي يريد يضعف يستفيد من الموضوع. اول شي ما اتريق، وهاي الشغلة اذا انتو تروحون الدكتور وتردون انه تنزلون بوزنكم، اول شي يقولكم ما تتريقون، ثاني شي اكل كميات قليلة، يعني الوجبة اللي انزلها اكل منها كمية قليلة، وثالث شي ما لقمش، يعني شلون اقولكم انه مش كل شوية احط شي بحلقي، مو كل شوية اكل، حتى لو اشياء صغيرة، عرفتوا شلون؟ يعني هلا اذا تذكرت معلومة ثانية انه ليش ضعفت، شلون ضعفت، راح احكي لكم اياها. راح اروح استمتع بوجبتي. سرقتيها مني؟ انا؟ لا، مو انتي. وين هيدا anorak يمشي، هيدا coat يمشي، coat. يا يمه، اجيت عن بعيد من هونيك. باردة، يعني باردة، مش باردة؟ ايه، باردة باردة. شنو؟ يلا. ادفي نفسي لو أبرد. يما، ما هذا بتتاكلي دبدوبتي، يمو يمو. قال بده يجيب شغلة لإله، هاي لإلك؟ okay، جيب لي وحدة لإلي. من هسه عم نتفق. جيب لي وحدة لإلي. شفتوا؟ ما يجيب، ليش؟ لأنه يعرف ما يقدر ياكل هاي وحدة، ثاني يوم يتندم. يلا. هات نشوف قد إيه فيها كالوري. فيها كتير أكيد. يا صدق؟ شو؟ اتاكد، خلينا نتاكد بالضبط قد ايه فيها كالوري. بال 30 جرام 190 كالوري. فيها 190؟ ب 30 جرام. وهي كم جرام؟ باوعوا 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 شلون ماشي، هيك هيك. ويني؟ حدا اشعة؟ ما حدا اشعة. نونية، وينك؟ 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 يا وينها هاي؟ هي انت هون؟ يعني صدق؟ باوع شو بتحب وين توقف. هي ما تريد من هون، بس هيجي، بس تحب تكتشف، على مود تكتشف والله. هيك هيك باوع. نحن جايين شو؟ يلا هسه على الفرن. بطاطا جوا. هاي مال منو؟ يو، تنطيني؟ ايه. حبيبي، شنو؟ هاي. انا اعرفها انه راح تسوي هيك، راح تطق بوجهها. مبسوطة حبيبي؟ كتير كتير مبسوطة لأنه مزعوجة. ما قصص يعني انت. هسا قصاص، ماكو. بوسة. بوسات بوسات، خلصنا. okay، ماكو عشاء. من يخلص العشاء فرج ورحمة، هسا ما. لا، اذا مو هسه ماكو عشاء، حتى لو تقنعني من يصير العشاء، ماكو عشاء. ما تتعشى زوجك؟ شنو؟ عمري. شنو شعورك وانا عايفت لك تسدوس الدجاجة؟ شو؟ ما اقول لك شنو شعوري. ما تاكلها انت؟ تيز الدجاجة؟ ما احبها تيز الدجاجة حبيبي. انت تحبين تيز الدجاجة؟ لا، بس مش في عالم ياكلوها. انا بحب طيبة قلبك. ليك مش في عالم ياكلوها؟ ايه؟ ايه، اكيد في عالم. هي من تجينا مشوية من المطعم يكونون عايفين هي اصلا بيني وبينك، بس انا من فكرة انه تيز دجاجه ما باكلها الفكره. بس كل اللي بياكلوها بيقولوا لنا هواي طيبة تيز الدجاجه. ليك. لذيذة يعني. بس هي من توصل لنا مشوية، المطاعم يعوفوها، ما يوخرون شو اسمه. هسا التيك بيزعل منا. ليش؟ ايه. مش المطاعم يعوفوها؟ ايه اكيد، ليش من نطلب نحن فروج ما تشوفيها؟ امبلا. ايه. نوني. ايه حبيبي. نوني، اكو وحدة معلقة حاطة comment على شو اسمه، مش انا نشرت الدجاجة مع التتبيلة، حاطة comment: والله البيتزا طيبة. اشرح لهم بيبي ليه غيرت رأيك. يو، ايه. ليه غيرت رايي؟ ايه، لا. ليه غيرت رايي؟ لانه ما بدي اكل عجين بعد التمرين، وقلت لها انه بركي شي مرة بنعمل خيفان ما تزبط البيتزا عجين مش بالقمح. هيدا قمح الشوفان. كيف بدي اعمل بيتزا بقمح الشوفان بقى. قلت انا خاف ما تزبط، اول مرة بنعملها وكثير جوعان بعد التمرين، فقلنا بنعمل شيء مضمون، وانه نية من اطيب الاكلات اللي بتعملون هي هيدي الكزبره وبطاطا بالصينيه. يا بوي، هيدي اصابيع بكلهم وراها. طبعا لا تسوون مثلي، انا هيك افتح هذا الفستق، مو زين على الاسنان هو. عافيه، شلون عرفتوا تسويها؟ اوعى تسويها هسه. انه هسه بس لانه شو اسمه ما دا اقدر استخدم ايدي. ميمي. بس okay، بس okay. يا بوي يعني. يعني في مستر عم جاي يقول شنو؟ شنو شنو شنو؟ حبيبي، كلمة مستر انت مش لازم تنقال على تمك اصلا. زين شوف ايش كاتب. ما اريد لا اشوف شو كاتب ولا شيء. كاتب والله اخوي ربيع انا احبك موت. حبيبي، هسه اخلي ال message عندك شيء يختفي، يختفي message، ما تقدر تقري شيء. دا اقول لك كاتب والله اخوي انا احبك موت اخوي ربيع. ما إن شاء الله ما اريد يكون اخوي اذا يريد يحكي. يا ما حاكي شيء، حاكي انه هو جاي يقول انه هو يحبك. اه هيك بس؟ إيه بس ليش تقري مسجات ولد؟ ما كلنا اذا الايموجي اكو ماكو. شعر ولد ما ينفتح. ماكو ايموجي مال ولد. اه شو اكو لكن؟ ما حاط. بركي كان بنت. لا مو كاتب، شو اسمه. اخوي؟ انا اخوك من الكويت مثلا. اه اصدقائي يكونوا. ايه. بس هم اصدقائي ما تحكي، ممنوع تفتح. حبايبي اللي يخافون علي. يعني انت شنو بتعطيني شم ولا تذوق؟ جبت لي بطاطا صغيرة انه دوق، يعني عم بتحمسني. يما البطاطا اللي بتعملها، يما البطاطا، لك اطيب بطاطا دقيقة بحياتي، شنو هاي؟ اوه. لك انت شنو؟ ايدك ذهب؟ شو اسوي بيها بس؟